السلام عليكم. ايوا سيدنا الرياضية تعتذر. تعتذر على ايه؟ قال لك هو الاعتذار اقبح من الذنب. نهار ديال الافتتاحيه ديال الكان النسوي كلشي شاف بان دايرين اشهار مدخلينو ديال 1xBet، الموقع ديال الرهان المعروف الروسي اللي هو اصلا ممنوع في المغرب. والخطا الثاني انه في ضمن هذا الاشهار هذا كاينه الخريطة ديال المغرب مبتوره مقسومه. بداو المغاربة كيغوتوا ونوضوها على الرياضيه، فهي ما لقات ما تقول، قالت لك الكاف هو اللي عطاها، هي ما كتدخل حتى شي حاجة، الكاف هو اللي كيدخل هاد ال programmation هادي. انا السؤال ديالي، واش في هاد الاذاعة هادي ما كاينش chef de programmation؟ يعني اي واحد ممكن يدخل لك انت يا اشهار يحطو عندك، انت ما عندكش الرقابة عليه، ما يمكنلكش تشوف. يعني ممكن يديروا حتى اشهار ديال بوليزاريو، ممكن يديروا اشهار ديال شي حاجة اخرى وعادي. فينا هي الرقابه؟ فينا هما المسؤولين؟ لازم المحاسبه، لازم، لانه هذه قضية المغربية في قناة مغربيه. شوفوا واش كان يدوز هادشي عند الجيران، دوزوا لهم غير اغنية مغربيه، تسدت القناة والمدير وطار الاستاذ والمعلم. وحنا الخريطة ديال المغرب مقسومه، ما داروا والو الا الاعتذار. اش هاد الضحك على الدقون؟